مساء الخير عليكم، اهلا الزينات، مرحبا. جبت لكم هاد le cahier تاع Aldi pour le 27 11, le 29 et samedi le 30. هاد les articles راح نجيبوهم في هاد les dates. Voilà، عندنا هنايا الشوكولا، الشوكولا راهي bon prix 2,79 euros. Voilà، عندنا هدية هايلة، هدية توزن en même temps 3 ans garantie، فيها 3 ans garantie ب229، 229 euros. هاد كيف كيف 29,99 euros. هاد le rôti خاطينا، هاد le rôti. منا واش عندنا؟ هاد الكاتو هادوما 3,49، هدايا 1,29 euro، هذا 2,65 euros. و les chocolats، وقت les chocolats. Voilà، هذا واش رايحين يجيبو فيها Aldi. هذا le mardi 26. Voilà les chocolats pour la Noël le 26. Voilà، مش رايحين يجيبو les chocolats، les chocolats، les chocolats en tant que la Noël. هادي elle est très très bon. شريت وحدة في ال rouge ل ma mère. Le chocolat هادي تاني كاين عندي وحدة راني كملتها، البواطة بنينة بزاف، هادية بزاف بنينة، très très bon هاديك شوكولا. كاين منا هادوما les chocolats، هادي في Aldi تاع Sainte-Foy. هادي تاني تقدر ديرها هكا comme un cadeau، vraiment cadeau بزاف شباب. هادوما تاع la Noël. Voilà تاع la Noël le 26. Voilà، هادو كامل Côte d'Or، هادي حلوة le 26 Côte d'Or. هادي Côte d'Or بزاف بنينة. هذا nappage pour dessert 1,29 euro، vraiment هايل. Voilà، هذا le mardi حيجيبو هادوما راح يديرو les bons plans frais le 26، les salades، navettes، ال dessert. عندنا منا هادو les plats préparés، عندنا la crevette 7 euros، saumon. Voilà، جايبين aussi les matelas هادوما le mercredi حيجيبوهم. هادوما couettes، les couettes هايلين يبانو ملاح، 30 euros. هادوما السوايع 10 euros، ملاحهم. هادوما pour les enfants، هادوما 5 euros مليح، 6 euros تاع دراريات صغار. هادوما نزيدو نقلبو نشوفو. هادو les pulls تاع رجال. Voilà، هادو تاع رجال. Voilà واش راح يجيبو Aldi. Parapluie 7 euros parapluie. منا عندنا تاع نسا. Voilà. Mercredi le 27. هاد les plantes هايلين، هاد les plantes 4 euros. خمس هكذا كدا. Les chips vendredi. La machine les pâtes. La machine pour les pâtes électriques. عندنا هدايا. يبانو les prix تاعهم، كل وحدة يبان ال prix تاعها. هاديا samedi حيجيبوها. حيجيبو les congélateurs. Aspirateur balai. مليح. Pour les petits chats. هادو تاع الباب، هادو هما بزاف يمدو للدار واحد الدفء، الدفء والحنين يمدو للدار. هذا la machine. هذايا هايل، هذي bien هذا. Voilà. Hop. Les pétrins, le 30. À demain, c'est vitesse. كان في ال noir كان في ال blanc. هذا واش كاين لنهار اليوم الزينات اللي يهمها الامر في Aldi. اللي تحب تشوف واش كاين واش فيه Aldi تجوز في هاد الوقيتات. انا وريت لكم هادو ما ورايح يكون الجديد. هادي bon après-midi، تبقاو على خير، تهلاو في روحتكم في روحكم. Merci, bye bye.